السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. وان شاء الله هذا رمضان على الابواب، ونتمنى يدخل عليكم بالصحة والسلامة ويهز علينا ربي هذا الوباء يا رب العالمين، وعلى الأمة الإسلامية كاملة إن شاء الله يا رب العالمين، وعلى المسلمين كافة. اخوتي اليوم جيت معكم بمناسبة رمضان الكريم، نصاوبوا واحد العصائر، 5 الانواع العصائر، يعني المركز ان شاء الله تحطوه في الكونجيلاتور ديالكم، وما تبقاوش في رمضان كامل ما تبقاوش تحتاجوا تشريو العصير، كل شيء ان شاء الله غتلقاوه في الدار. هانتوما كتشوفوا معايا اخوتي الفريز، خدينا الفريز زدت عليه 5 ديال المعالق ديال السكر السنيده، غنخليوه يطلق الماء ديالو، ما كنزيدوش الماء عليه كاع، الفريز كيطلق الماء ديالو، نحطوه على جنب كتشوفوا معايا. وغناخدو البربه نقطعوها حتى هي اطرافها صغار، وكذلك مثال يعني كنزيدو 5 ديال المعالق 5 المعالق كبار ديال السكر، وغنزيدو واحد نص كاس ديال عصير البرتقال، وغنخلطو مزيان ديك السكر، نخليوه يدخل فيها ونحطوها حتى هي على جنب. غناخدو البرتقال ديالنا او الليمون، غنحكو له ديك القشره الصفراء، وما كنحكوش القشره البيضاء لان كتطلق المروريه. كناخدو ديك ليمون كنقشروه، كنحيدو ديك القشره البيضاء اللي بقات له، نقيوه ونحيدو له يعني ديك الخيوط البيضاء كلها كامله، وحتى ديك الخيوط اللي لقاه بالداخل حتى هما كنحيدوهم. ديك الزريعه اللي كنلقاوها في التين من الداخل او في البرتقال ديالنا حتى هو كنحيدوه، حتى هو كيعطي واحد المروره يعني في العصير. كناخدو داك الحامض حتى هو او الليمون او السيترو، كناخدو وكنحكولو حتى هو غير القشره الصفراء، ما كنحكوش البيضه لان البيضه كذلك مثال بحال الليمون حتى هو كيطلق المروريه. الا حكينا البيضه نحكو غير الصفراء، غير القشيره اللي من الفوق، نحاولوا ما نحكوش البيضه، يعني كنعاودو نكررها بالعاني باش لان كيطلق المروره. كناخدو ديك القشور اللي حكيناها وكندخلو فيها من السكر، حتى هو كنديرو كيشتو 5 المعالق حتى همايا، كنخليوهم ديك السكر ينسجم معاهم مع داك القشور، يعني حتى هاد القشور كيعطيو واحد البنه للعصير ديالنا وكيعطينا تركيز مزيان للعصير ديالنا. ومن بعد ان شاء الله نتوما غتشوفوا معايا المراحل كامله. كنقطعوا ديك الحامض، كنحيدوا ديك الزريعه اللي كتلقاها في الداخل حتى هي كنقيوها مزيان، والخيوط حتى كنساليو الحامض اللي عندنا او السيترون.
يعني كذلك بالنسبة للليمون او البرتقال، حتى هو كنقطعوه شرائح باش ملي كنبغيو نديروه في الميكسور ديالنا كيجينا كيطيبنا دغيا، ما كيشدناش الوقت. غندوزو المرحلة المهمة هي الطحن. يعني عفوا مازال ما ديرش المونغ، يعني حتى المونغ حتى هو كنقشروه نقيوه، يعني باين يعني وتحيدوا لك العظم اللي تلقاه من الداخل حتى هو. نقطعوا شرائح صغير بطبيعة الحال. نتمنى زعما تطبقوا هاد هاد الوصفه كما هي، وغتهناو من المشترى ديال العصير في شهر رمضان كامل، وشربوا نتوما وعائلتكم ووليداتكم واللي عزيز عليكم كل، لان يعني تجيبوا في الاول وكتصايبوا تقدوا في الشهر كله راك هاني، والمشروبات ما شاء الله يعني طريه وفي الدار وعارفاك شنو كتشرب، كلشي صحي. كناخدو دابا كنوضو كنطحنو كلشي وكنصفيو. كتشوفوا معايا بدينا نتوما كتشوفوا بدينا بالليمون او البرتقال. لا داعي لغسل الطحانه، لان غير البرتقال ماشي يعني كلشي مزيان. المهم كنصفيوه باش يكون مركز، يعني بغينا حنا المركز ديال العصير. كنزيدو ديك العصير كنزيدوه على ديك القشور ديال البرتقال، وكذلك مثال ديال السيترو غنزيدوه على ديال السيترو. غنخليوهم هكا يشربوا مزيان، من بعد غنصفيو كلشي يعني باش يجينا غير المركز، ما كاينش شي حاجه اللي هذا. يعني منين تبغيو تحتاجوه يكون ساهل في الاستعمال ديالو. بطبيعه الحال كتشوفوا الفريز ما درنا له لا ما لا والو، غير ديك الماء ديالو السكر ورجع هكذا، وما كنزيدوش الماء في هذا حتى كنحتاجوه ديك الساعات. غير ديروا اللي بغى يدير، يعني اللي بغى اي حاجه يخلطها معاه كيخلطها. مي في هذه المرحله الاولى كيجينا العصير ديالنا مركز. حتى هذا خليناه على ديك القشور ديال السيترو، وكنصفيو حتى الفريز باش ما نلقاوش ديك الحبيبات الصغار. كندوزو نطحنوا البربه. كتشوفوا اللي هذه كتوالم معها العصير ديال الليمون، كيجي معها واعر بزاف، هو اللي يزيد ديك النص باش تطحن لي. هذه خوتي لا داعي، زعما انا صفيتها ولكن يعني ما كيبقاش فوق الصفايه، لا داعي اللي ما بغاش يصفيها بلاش، لان البربه كتطحن مزيان. وحتى المونغ ما كاينش فيهم ديك الحبيبات الصغار بحال الفريز ولا بحال الليمون، كاين ديك يعني ديك يبقى ديك البقايا ديال الليمون، هذوك يتصفاو. مي المونغ والبربه لا بغيتو ما تصفيوهمش لان لا داعي، ما فيهمش شي حاجه. البقايا ما كيبقى والو فوق الصفايه. وهذا العصير يصلح في المناسبات صراحه، يعني كيفكك من ديك التشريب العادي يعني كتير العصير كتير وداك الشيء. غير هذا يعني غير هذا الشيء قليل ولكن مركز، يعني حتى المناسبات الحفلات وداك الشيء يعني كيجي زويون الصراحه، وكيعطي بزاف. كتشوفوا قليل مي كيعطي بزاف، يعني كيعطي تبارك الله فيه البركه. هذا ديال الليمون
البقايا ديال الليمون وديال الحامض كنديروه. هانتوما تشوفوا معايا المراحل، ما نسبقوهاش، يعني ما نسبقوش الاحداث. كنقولوا ديك البقايا راني ما كنرميهاش، كندخلها في الكيكه، كندخلوها في الكيكات. المهم في اي حاجه تدخلوهم كيجي غزال، في الكاطو، في اي نوع من الكاطو كيجي الفن ديك البقايا ديال الليمون وديال الحامض. هذا هو المركز ديالنا البنات. صراحه اللي درتوها ما غتندموش وغتدعيو معايا، لان شي حاجه زوينه صراحه. هانتوما هكا وفيه السكر، منين تجيو غير تجيبوا الكيسان ديالكم وتقدوهم وتزيدوا الماء يعني على حساب افراد الاسره. هانتوما كتشوفوا معايا هذه البربه، كتشوفوا يعني زدنا، جبت هادو ديال البلاستيكات اللي كيدخلوا المجمد. هانتوما كتشوفوا الوليد ديالي حتى هو يعاونني زعما. هانتوما البنات هذا كل البقايا اللي قلت لكم بقات لي من ديال الحامض ديال السيترو، ديال الحامض وديال الليمون او البرتقال. هانتوما كنديروا في الفريغو، ومنين كنحتاجو كنجبدو، يعني الكيكات كيجي روعه. كنعمروا كل شيء في الكونجيلاتور ديالنا وبصحه والراحه. وما تنساوش تشتركوا وديروا جيم والتعليقات ديالكم وكيحفزوني. جزاكم الله الخير على الدعاء ديالكم معاي، ونتمنى نتلاقاو في ساعه الخير ان شاء الله، الى فيديو قادم بحول الله.